وقول لي صاحبي سكينة اش غندير؟ دابا السكينة هاد الصباح هضرنا على انه الطريقة، احسن طريقه باش واحد يطلب ال rendez-vous الاول، يعني انت ولد بغيتي شي بنت بغيتي تسمعها، بغيتي تعرف عليها، كيفاش تطلب ال rendez-vous الاول؟ كاين اللي كيبدا بحال قالوا لنا هاد الصباح، كاين اللي كيقول لها ها راك عارف واحد البنت وبغيت نهضر معاها وكيفاش ندير، هي كتشرح لي الطريقة ومن بعد كيقول لها راه انت اللي بغيت نعرض عليك، ياك؟ واحسن طريقه هي الصراحه، احسن طريقه هي نيشان، هي تمشي عندها تقول لها الصراحة بغيت نسمعك، نهضر معاك، بغيت نتحدث معاك، بغيت نتعرف عليك. السكينة غادي تعيط هاد الصباح مباشرة على واحد السيد وغتطلب منه ال premier rendez-vous معنا هاد الصباح. يا سلام. وهاد السيد شكون هو سكينة؟ هاد السيد هذا هو الشيف ديالي، هو chef formation cuisine ديال واحد ال centre في الجديده، وانا كنستاجي عنده دابا تقريبا شي 4 mois. Stage، stage، ça va، stage، stage. Oui. فتح جوادي داخل اختي. Oui. زعما دير انت. لا، انا حسبت هاد الشيف. حسيتي الشاف؟ انا حسبت الشيف. واحد النهار- عمره ما يطفروا. عرفتها، واحد النهار كان جا، عرفتها، جا واحد النهار شحال هادي، قالنا بانه مراته ما عندهاش portable، وصلنا خبر انه شريتي لها portable. سي خالد. دابا بان لي هاد الصباح ملي قلت هاد الهضرة هادي على انه حسيتي الشاف، انه حيدتي لها راديو، حيد الراديو عندها الصباح باش ياخذ راحته. Bon سكينة غادي نعيطوا، واخا واجدة؟ واش عارفه اش غادي تقولي ليه؟ شوف، غنهضر، فهمتي كيف؟ صراحة. ما موجده حتى شي حاجه، فهمتي؟ صافي واخا، غادي نعيطوا، غادي تعطي النصائح انت قبل فتح، واخا؟ ضروري. سكينة. Oui. قررتي هاد الصباح انه تعيطي باش تاخدي اول rendez-vous ديالك مع واحد السيد اللي انت كدوزي معاه stage. Oui. عندك خد راسك. لا لا، ما تخافش، انا اصلا دايرة غير بحال ذبحه، فهمتي كيفاش؟ على عيط، على عيط، يلا عيط عليه، بري راسك. ندبر راسي، كنتحمل المسؤوليه. وفي الاول اشرحي لي، قولي لنا احنا en direct في راديو مسائل، اشرحي لي، انا ما هضرتش في الاول، ما نقول والو. يلا. هو عندك يسمعوا هيد راديو ترنت مع مومون، قول له لا وصلنا لها. الو. Oui. الو، السلام عليكم. السلام. الو جواد. Oui. معك سكينة. الو. كاين، اهلا، oui. انا اللي كنستاجي معك. Ça va، بخير؟ Ça va، الحمد لله بخير. المهم شوف، قبل ما تقول حتى شي حاجه، حنا دابا على المباشر، ياك؟ في راديو مع مومو. مرحبا. سلامي ليك سي مومو. كيفاش؟ سلامي ليك. كيديرون. السلام عليكم اخويا، مرحبا. يلا يلا سكينة، دخلي دابا، عطي العصير، يلا. المهم désolée لا ديرونجيتك ولا شي حاجة هاد الصباح. المهم لا، لا. انا دابا 4 شهور وانا معاك، وكتشوفني وكتعرفني مزيان وعارف شخصيتي وعارفني كي دايرة. الصراحة ما قدرتش نقولها لك مباشره، فهمتي؟ جاتني صعيبه، كنحاول كل مرة وراك شتيني ديما كنقول لك راه بغيت نهضر معاك بخصوص واحد الموضوع، وفاش كتجيني كنقول لك غير على وريني شي حاجة ولا فهمني شي حاجه. المهم ما عندناش من هادشي كامل، انت كتعجبني، ونقولها لك الملايين ديال البشر اللي كيسمعونا. ما قدرتيش تقوليها بوحدك، ما قدرتيش تقوليها en plein. لا شوف، زعمنا جواد، زعمنا صباح، زعمنا زعمات. انت انا ما تقدر لي الاقناع قدام بنادم. المهم انا باغا نتلاقى معاك، انا باغا نتلاقى معاك برا، فهمتي؟ برا المحل ديالك وبرا سميتو، ونديرو شي حاجة ونخرجو ديك الساعة اللي بان لك حنا نديرو. ان شاء الله. شنو بان؟ ان شاء ان شاء الله، avec plaisir. صافي، واش هي كتعجبك حتى هي؟ اه، ما عرفت. المهم شوف جواد. نعم. صراحة انا الصباح Oui. دابا هي حنا قلنا على انه الواحد اذا بغى يطلب rendez-vous من شي واحد خصو يقول ليه صراحه، ويقول ليه الصراحه. هي جات دابا الصراحة مباشرة على ايت راديو. دابا انت قلنا واش بصح كتعجبك صراحه، واش كتعجبك ويتلاقى معها ولا ما كتعجبكش وما تلاقاش معاها ولا ما دير لها خاطرها؟ وحنا كاملين حنا رجال، ومرات كتكون ما عجبك كتقول المهم. فهمتيني، اصلا انا زوينة عليك. ما كاين مشكل. المهم قلت يا خاطري. اش قالت لك؟ قلتي تلاقى معايا direct. Voilà، اش قالت لي؟ Voilà. سمعت؟ هي زوينة عليك. يا اما بلاش. Voilà، هي ما كتعجبك، واخا ما كتعجبك ولا لا، من دابا وشوف، وفي ال stage ديالها عادي جدا، بحال ما وقع حتى شي حاجه، normal. يلا قول. شنو دابا غنقول؟ مازال ما عنديش ال dossier كامل. باش طلبنا منك devis، عندي dossier كامل. طلبنا منه. الله يكون بالخير اخويا، شوف. يلا، d'accord أسيدي، شوف d'accord. هادشي هذا، سكينه، غدا نعيطوا لك، غدا نعيطوا صافي، لك، علمينا باش ما كان. غادي واخا تسمع. الا ما وقع حتى شي حاجة بيناتكم في الخدمه، عادي جدا، normal، bonjour bonjour، ça va ça va. ان شاء الله، يلا، merci beaucoup مومو و bonne journée. اسف على سكينه. يلا. ما سالاش، ما سالاش. انت قلتي زوينة انت. الو سكينه؟ Oui. انت قلتي زوينة انت، ياك؟ Oui، beau gosse عليه، غير بنادم تيجي مرة مرة كيبغي يكسر الروتين في حياته، فهمتي؟ لا، ما قالك والو. دابا غير بلاتي، غير صبري. السيد عنده شي واحد في حياته، بحال نهار اللي عيطت العثمان الجميله، عندها شي واحد وجيتي انت trop tard، ما كاين مشكل. دابا calmez، غير بلاتي احسن، واخا؟ يلا صافي. يلا. يلا سكينه، تراي فراسك. الله غدا يعاونكم. علمنا باش ما كان، يلا غدا علمنا باش ما كان. هادي ما ديرهاش انت، فتح جوادي، ما ديرهاش انت. لا، ما نقدرش. ما تخرجش، صعيبة صعيبه، قاسيه.